دابا غادي نشوفو لي كوردوني سيلندريك، نشوفو الفيكتور فيتاس و الفيكتور داكسيليراسيون لي كوردوني سيلندريك. نعاودو نذكرو لي كوردوني كارتيزيان. عندنا هذا هو الغوبير كارتيزيان، يعني نذكرو بالغوبير عفوا كوردوني سيلندريك. عندنا هنا اكس، هادي ايكغيك، هادي زد. هادو الفيكتور انيتير، هادي كاينه اي، هنا كاينه كا، وهنا كاينه جي. عندنا البوان ام كدير لينا واحد الموفمون سيلندريك، يعني كدير لنا واحد الحركه على شكل واحد الاسطوانه. نحاول نرسمها بحال هكا. قلنا البوان ام كتكون تقريبا هنايا، هادي هي البوان ام. درنا اسقاط على هاد البلون هذا، عطنا ام صغيره. هذا هو لوريجين او، هذه هي الفيكتور بوزيسيون او ام، اتجاه الموضع او ام. هذه هي الديستونس غو اللي قلنا هو الشعاع ديال هاد السيلندر هذا. وهنا عندنا الزاويه في كاينه هنا، وهذا قلنا هو او غو، هذه قلنا هي او في، وهذا قلنا هو كا. غوبير سيلندريك نعاودو نذكرو به هو هذا ار سي، عنده اوريجين هو او، عنده غو، عنده الزاويه في، وعنده الارتفاع زد. هذا الغيوم. ولا باز سيلندريك قلنا هاد لا باز سيلندريك حتى هو باز اورتونورمي ديريكت، اللي هو لوريجين ديالو او، عنده فيكتور انيتير او غو، وعنده او في، وعنده كا. فيكتور بوزيسيون كنا خرجنا او ام، قلنا كتساوي هي هادي هي غو او غو، هي غو او غو بلس زد كا. يعني حنا الا بغينا لا فيتاس ديال البوان ام بارابور ا ار كتساوي هي لا ديريفي ديال هادشي هذا ديال او ام، هي لا ديريفي ديال او ام بالنسبه للزمن، اللي كتساوي هي لا ديريفي ديال او غو، ديال عفوا لا ديريفي ديال غو، نديريفي غو هي الاولى ونخلو او غو كونستونط، بلس لا ديريفي دابا غنخلو غو كونستونط ونديريفيو او غو بالنسبه للزمن، زائد دابا غنديريفيو زد ونخلو كا كونستونط، بلس دابا نخليو زد كونستونط ونديريفيو كا. اذا لا فيتاس هنا غتخرج لنا كتساوي، عندنا لا فيتاس ديال بوان ام بارابور ار كتساوي لا ديريفي ديال غو غنسموها غو بوان بالنسبه ل او غو، بلس غو لا ديريفي ديال او غو، هادي او غو هادي ماشي كونستونط، هي او غو هي هادي كتحرك مع البوان ام. الا تحرك هاد البوان ام هكا مشات البوان ام غتولي هنا، هاد او غو هادي غتجي هنايا. يعني هاد او غو هادي وهاد او في ماشي كونستونط بالنسبه لهاد الغوبير هذا اللي هو كارتيزيان، بينما هاد كا هادي فهي كونستونط بالنسبه لهاد الغوبير هذا اللي هو كارتيزيان. علاش؟ حيتاش هاد كا هادي غدير غير ترانسلاسيون بحال هكا سيركولير، غدير واحد حركه ازاحه دائريه. حركه قلنا الازاحه ما كتاثرش كيف ما كانت الازاحه سواء كانت دائريه ولا مستقيميه ولا مثلا كانت على شكل حلزوني، ازاحه ما كتاثرش على الفيكتور، غتبقى هي. بينما هاد اوغو هادي لا، هاد اوغو قلنا عندنا البوان هذا هو لوريجين او، قلنا هادي هي اوغو، فاش غتحرك البوان هنا غتولي اوغو هي هادي. يعني هادي ماشي حركه ازاحه، يعني ما درناش ازاحه هنايا لكن دارت. وكذلك اوفي، اوفي غتكون في هنايا هي هادي، غتكون تقريبا هي هادي اوفي، وهنا غتولي هكا اوفي. يعني هذا ما متوازيش مع هذا، بينما كا كتبقى دائما متوازيه مع هاد كا هادي، حيت هاد كا هادي دائما كونستونط بالنسبه لار. نكملو. قلنا لا ديريفي ديال اوغو نخلوها كيف ما هي نعاودو نحسبوها بالنسبه للزمن باش ماشي كونستونط، بلس زد بوان لا ديريفي ديال زد نسموها هي زد بوان سويفون كا، ولا ديريفي ديالها قلنا كونستونط بالنسبه لاغ يعطينا صفر. دابا غادي نحسبوا لا ديريفي ديال اوغو. عندنا لا باز سيلندريك ديالنا على هذا الشكل بحال هكا، كنا درناه، قلنا هذا هو جي وهذا هو اي، وهذا هنا عندنا هو اوغو، هنا كاينه الزاويه في، وهذه هي او في. قلنا اوغو شحال كيساوي؟ اوغو كيساوي هو قلنا هو كوسينيس بلاصه فيها الزاويه كوسينيس في بالنسبه لاي، بلس سينيس هنا فيه الزاويه سينيس في بالنسبه للجي. يعني لا ديريفي ديال اوغو، لا ديريفي تاع اوغو بالنسبه للزمن كتساوي لا ديريفي ديال هادشي هذا. وقلنا لا ديريفي ديال واحد كونستونط، عفوا لا ديريفي ديال واحد فونكسيون بحال مثلا كوسينيس
كوسينوس إي مثلا كوسينوس واحد الفونكسيون لداخل لا ديريفي ديالها كتساوي هي لا ديريفي ديال إي هادي ناقص لا ديريفي ديال كوسينوس هو ناقص سينوس يعني ناقص سينوس ديال إي يعني هادي شحال تعطينا هي في بوان لا ديريفي ديال في هي في بوان ناقص سينوس فوا ناقص سينوس ديال في بالنسبة لإي لا ديريفي تاع إي هي كونستونت بقات لينا سينوس لا ديريفي ديال سينوس شحال هي في بوان غنعملو في بوان نخرجو هنايا غتبقى لينا هي كوسينوس لا ديريفي ديال سينوس هي كوسينوس زائد كوسينوس في بالنسبة لجي وقلنا أو في شحال كتساوي هنا نخرجو أو في وفي شحال كتساوي هي هنا عندنا موان إي هنا عندنا الزاوية في يعني هي السينوس هي ناقص سينوس بالنسبة لإي ناقص سينوس ديال في بالنسبة لإي وبالنسبة لجي كاينة في كوسينوس يعني زائد كوسينوس ديال في بالنسبة لجي يعني هادي شناهي هي أو في يعني لا ديريفي ديال أوغو بالنسبة للزمان فراه هي في بوان أو في نعوضو هنايا كتساوي هادي قلنا هي غو بوان أوغو زائد غو هادي قلنا هي لا ديريفي ديالها هي في بوان أو في زائد زد بوان كا وإلا درنا لا ديريفي ديال أو في شحال خرج لينا إلا درنا لا ديريفي ديال أو في لا ديريفي ديال أو في بالنسبة للزمن كاين واحد الطريقة ساهلة نخرجوها في الغوبيغ بالنسبة للغوبيغ سيلندريك كاين واحد الطريقة ساهلة قلنا لا ديريفي ديال أوغو هي شحال هي هاد في فين غادية في هاد الاتجاه هادي يعني هي واحد المتجه بيربونديكولار كيفما قلنا لا ديريفي ديال واحد المتجه انيتير فهي واحد المتجه كيعطينا بيربونديكولار بالنسبة ليها هادي هي في قلنا الزاوية غادية لهاد الجهة هادي يعني لا ديريفي ديال أوغو هي شحال هي في بوان أو في هي اللي متعامدة معاها هي في بوان أو في اللي خرجت لينا ولا ديريفي ديال أو في بالنسبة للزمان هي هادي عندنا أو في في غادي غنمشيو في هاد الاتجاه هذا ديال هاد الزاوية ديال الزاوية غادية في هاد الاتجاه غنمشيو لهاد الزاوية يعني هي في بوان الزاوية اللي متعامدة مع يعني عفوا الفيكتور اللي متعامدة معاها شنو هي الفيكتور اللي متعامدة مع هاد أو في هي ناقص أوغو هي ناقص أوغو اللي كاينة هاد عطينا هي ناقص أوغو قلنا لا ديريفي ديال أو في بالنسبة نعاودو نكتبوهم هنا باش نكونو واضحين لا ديريفي ديال أوغو هي الأولى بالنسبة للزمن كتساوي هي في بوان أو في هي في بوان أو في ولا ديريفي ديال أو في بالنسبة للزمن كتساوي هي ناقص أوغو هي ناقص أوغو في بوان هي ناقص في بوان أوغو قلنا هادي هي لا فيتاس ديال كوردوني سيلندريك بوان إن بارابور أ إر دابا غادي نحسبو لاكسيليراسيون ديال بوان إم في كوردوني سيلندريك بالنسبة ل إر كتساوي هي لا ديريفي ديال هاد لا فيتاس هادي ديال بوان إم بارابور أ إر بالنسبة للزمن يلا نديروها مباشرة اللي كتساوي قلنا لا ديريفي ديال غو هي شحال هي غو دو بوان غو بوان لا ديريفي ديالها هي غو دو بوان نخلو هادي كونستونت أوغو بلوس لا ديريفي ديال هاد أوغو هادي شحال خرجت لينا هي لا ديريفي ديال أوغو هي هادي قلنا هي في بوان أو في يعني عطينا هي غو نخليها كونستونت في بوان أو في وغادي نمشيو دابا زائد نديريفيو هاد غو هادي هي غو بوان نخلو هاد في كونستونت وهاد أو في حتى هي كونستونت دابا ديريفينا في الأول هادي دابا غنديريفيو هادي يعني غتبقى لينا هي زائد غو هي هاد غو هادي نديريفيو في بوان هي في دو بوان بالنسبة لأو في زائد دابا بقات لينا نديريفيو هادي يعني هادو نخليهم كونستونت هي غو في بوان غنديريفيو لا ديريفي ديال أو في شحال هي في بوان ناقص أوغو يعني تولي لنا ناقص في بوان هي في بوان أو كاري بالنسبة لأوغو دابا غنديريفيو زد عطينا زائد زد دو بوان بالنسبة لكا و ديريفي ديال كا هو صفر يعني تخرج لينا بحال هاد الشكل هكا يعني إلا بغينا نكتبوها لاكسيليراسيون ديال بوان إم بارابور إر كتساوي نكتبوها بحال هكا بالنسبة لأوغو شنو عندنا بالنسبة لأوغو عندنا عندنا غو دو بوان وعندنا ناقص غو في بوان ناقص غو في بوان وبالنسبة لأو في اشنو عندنا أو في عندنا هادي وعندنا هادي هي هادي يعني جوج غو بوان في بوان بالنسبة لأو في وعندنا كذلك هادي
زائد غو في دو بوان. وبالنسبة للزد الكا عندنا زد دو بوان اللي هي هادي هي لا فيتاس ديالنا، وهادي هي لا فيتاس ديالنا، وهادي هي لاكسيليراسيون اللي لقينا في الكوردوني سيلندريك اللي هما هادو. حاولنا نكتبوهم هنايا. هادي هي لا فيتاس ديال لي كوردوني سيلندريك، وهادي لاكسيليراسيون ديال لي كوردوني سيلندريك. دابا غادي نمشيو لي كوردوني سفيريك.